السلام عليكم التلاميذ. المهم هذه هي الحصه الثانيه في الدرس ديال لا ديريفاسيون. المهم في هذه الحصه غادي نشوفوا لا ديريفابيليتي ا دروات الى ديريفابيليتي ا غوش. شوف علاش غادي نديروا هاد لابارتي، حيت بعض المرات ملي كنبغي ندرس لا ديريفابيليتي ديون فونكسيون او ان بوين كيكون مستحيل درس في هذاك النقطه، ياك؟ اشنو كنمشيو نديرو؟ كنمشيو ندرسو لا ديريفابيليتي ا دروات الى ديريفابيليتي ا غوش، من بعد كنستنتجو لا ديريفابيليتي في هذاك لو بوين. فوالا قبل ما نديرو لا بروبريتي اللي كتقول لينا هادشي، غادي نديرو شناهي لا ديفينيسيون، يعني لا ديفينيسيون كيفاش كندرس لا ديريفابيليتي ا دروات الى ديريفابيليتي ا غوش. دونك هاد لا ديفينيسيون شنو كتقول ليا؟ فوالا سوا هيا soit f une fonction définie sur un intervalle de la forme AB défini sur un intervalle de la forme AB. Et وشنو كتلاحظ؟ ouvert من جهة B et fermé من جهة A. On dit que f est dérivable à droite. Voilà. وسطر على هاد à droite. À droite en A. S'il existe امتى غتكون dérivable à droite على اليمين ديال A؟ s'il existe ان ريال غنسميه ال ان، بحال لا ديفينيسيون ديال لا ديريفابيليتي اون ان بوين اللي كنا درنا في الحصه الاولى. سي ليكزيست ان ريال ال ان تيل كو اش لا ليميت. ها انت حنا ما كنبغيو ندرسو لا ديريفابيليتي اون ان بوين، شنو كنمشيو نديرو؟ كنمشيو نحسبو لا ليميت كون اكس طون فيغ ا ديال من؟ ديال اف لي اكس موان اف ديال ا سور اكس موان ا. ولكن هنايا انايا لا ديريفابيليتي فين بغيت ندرسها؟ على اليمين ديال ا، يعني سوا ندير اكس طون فيغ ا بلس، ولا غادي ندير اكس طون فيغ ا تلكو ان اكس سوبيريور ستريكت ا بحال عندهم نفس المعنى. يما كنديرو اكس طون فيغ ا بلس، ولا كنديرو اكس طون فيغ ا تلكو ان اكس سوبيريور ستريكت ا. باش كون هاد لا اف ديريفابل على اليمين ا دغوات اون ا، خاص يكون هاد لا ليميت هذا ايتان ريال، يعني كيساوي ال ان. قلنا لو ريال سميناه ال ان. واش مفهوم استاذ؟ غادي تطرح ليا واحد السؤال اللي غيقول لك في راسك شنو هو؟ غتقول لي علاش خدينا لا ليميت على اليمين ديال ا وما درناش لا ليميت على اليسار ديال ا؟ غادي نقول لك علاش. حنايا عندنا لا فونكسيون اف ديفيني على الانترفال ا بي، ديفيني على الانترفال ا بي هو هذا. فوالا غادي نطراسيه، وهذا ا بي. مثلا خديت ا هنايا و بي هنايا، تري بيان. عندنا فيرمي من جهه ا اي اوفير من جهه بي، دونك لا فونكسيون ديالنا ديفيني على هاد الانترفال. فهمتي معايا شنو كنقول؟ فوالا ها هي ا، ها هي لو بوين ا. فين هو لا دغوات ديالها؟ هذا هو لا دغوات، هذا هو اليمين ديالها، وهذا هو اليسار ديالها غوش. تري بيان. واش عندنا لا فونكسيون ديفيني على اليسار ديال ا؟ لا. دونك لا فونكسيون ديالنا ديفيني فقط على اليمين ديال ا، دونك غادي ندرس لا ديريفابيليتي ديالها فقط غير على اليمين. فهمتي معايا شنو كنقول؟ فوالا علاش غادي ندرس على اليمين وما غاديش ندرس على لا غوش؟ حيت لا فونكسيون ديفيني فقط غير على اليمين ديال ا. تري بيان. فوالا وعندنا هاد لو نومبر L1 اشنو كيتسمى؟ est appelé, ولا le réel L1 est appelé le nombre dérivé de la fonction f à droite en A. Très bien. Et on le note
باش كنرمزوا ليه اون لو نوت بار بحال في لا سيونس الاولانيه بحال باش كنرمزوا ليه بهذا الرمز هذا اف ياك حيت عندنا لا فونكسيون اف لو نومبر ديريفي دو ديريفي باش كنرمزوا لها بريم ديال من لو نومبر ديريفي دو لا فونكسيون اف اون ا ولكن راه ادغوات يعني غادي ندير هنا بتيت دي شنو كتعني هذا شنو كيتقرا هذا لو نومبر ديريفي دو لا فونكسيون اف à droite هيا دي à droite en A très bien وكيف إذن هوا نزيد et on écrit voilà et on écrit très bien voilà شنو كنكتبوا عندك ها انت f prime d de A فوالا هاد العدد ما عندي اشنو غيساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ ا ياك نسالي هاد دي بعدا ياك اشنو كيساوي هذا لا ليميت كون اكس طون فيغ ا ديال من ديال اف لي اكس موان اف ديال ا سور اكس موان ا ولكن هنايا دي يعني غير على اليمين ديال ا سوا ندير ا بلس ولا ندير اكس طون فيغ ا تلكو ان اكس سوبيريور ستريكت ا تري بيان هذا بالنسبه لا ديريفابيليتي ا دروات دابا غادي نمشي لا ديريفابيليتي ا غوش غادي نديرها في لو ميم ديفينيسيون ياك سوا هيا سوا اف اون فونكسيون définie sur un intervalle de la forme AB. Voilà, هاد المرة ouvert من جهة A et fermé من جهة B. دونك ها انت دونك عندنا بحال هكا ياك هاهي عندنا لا فونكسيون ديالنا هاد المرة هاهي définie sur l'intervalle AB ولكن ouvert من جهة A et fermé من جهة B. فوالا دونك لا فونكسيون ديالنا ديفيني على هاد الانترفال شنو كتلاحظ دابا لا هذا هو على اليمين هذا هو ادغوات ياك هذا هو اليمين وهذا هو اليسار غادي نسولك واش لا فونكسيون ديالنا ديفيني على اليمين ديال بي نو ديفيني فقط غير على اليسار ديال بي دونك غادي نمشي ندرس لا ديريفابيليتي غير على اليسار ديال بي فوالا سو ايفين دونك on dit que f est dérivable à gauche en B s'il existe un réel غنسميه L2 tel que H خاص هاد لا كونديسيون كيكون كيتحقق لا ليميت كون اكس طون فيغ ا ولكن على اليسار ديال ا هيا على اليسار ديال ا سوا ندير اكس طون فيغ ا موان ولا غادي ندير اكس طون فيغ ا تلكو ان اكس انفيريور هنايا عفوا بي ماشي ا هنايا بي سوا ندير اكس طون فيغ بي موان ولا ندير اكس طون فيغ بي تلكو ان اكس انفيريور ستريكت ا بي ديال من ديال اف لي اكس موان اف لي بي سور اكس موان بي باش تكون ديريفابل على اليسار ديال بي خاص هاد لا ليميت هذا يكون غيال ما يكونش كيساوي بليس لانفيني او موان لانفيني وهذاك لو غيال شنو سمينا حنايا ال 2 واش مفهوم فوالا دونك هاد لو غيال L2 le réel L2 est appelé le nombre dérivé de la fonction f à gauche en B. Très bien. Et on le note كنرمزوليه باش كنرمزوليه
f prime هو le nombre dérivé de la fonction f. Voilà f dérivé دائما كنرمزوا ليه بهاد البريم يعني شرطه ديال من اون بي ولكن اغوش على اليسار يعني غادي ندير لهنايا جي. فهمتي معايا شنو قلت؟ تري بيان. اي اون écrit فوالا ها هو اي اون écrit فوالا اي اون écrit f بريم غوش اون بي. شنو كتساوي؟ راه هي كتساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ سوا ندير بي حيت هنا على اليسار. ها انت شوف حيدي هاد لاكوش هاد اف بريم دو بي شنو كتساوي؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ بي ديال من؟ ديال اف لي اكس موان اف لي بي سور اكس موان بي. ولكن حنايا راه على اليسار ديال بي سوا ندير بي موان ولا غادي ندير اكس طون فيغ بي تيل كو ان اكس انفيريور ستريكت ا بي. واش فهمتي شنو قلت؟ فوالا هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا ديريفابيليتي ا دروات اي لا ديريفابيليتي ا غوش. دابا غادي ندوز لي زيكزامبل وغادي نحاول نبدا بشي اكزامبل سهل. فوالا مثلا اكزامبل 1 soit f la fonction définie sur l'intervalle 0 plus l'infini par f les x égale à la racine de x. خديت هاد لا فونكسيون اللي هي شويه سهله وجيت طلبت منك étudier la dérivabilité de la fonction f à droite. Voilà, à droite en x0 0. Voilà, j'ai d'abord f la fonction ديالنا هي هادي égale la racine de x. جيت طلبت منك درس لي la dérivabilité de la fonction f فين على اليمين ديال الزيرو. هنايا ما نقدرش ندرسو لا ديريفابيليتي ديال لا فونكسيون اف اون زيرو اذا غادي نمشي ندرس على اليمين. وعلاش ماشي على اليسار؟ ها انت شوف عندنا لا فونكسيون كيفاش دايره مديفيني على الانترفال شكون هو زيرو بليس لانفيني وهذا الانترفال ديالي زيرو بليس لانفيني ياك. اذا لا فونكسيون ديالنا مديفيني على هذا الانترفال واش مفهوم؟ ها هو الزيرو ياك ها هو الليمين ديالو ها هو دغوات ها هو اليسار ديالو غوش. فوالا هذا هو زيرو هذا هو الانترفال ديالي. لا فونكسيون مديفيني على هذا الانترفال. واش لا فونكسيون ديالنا مديفيني على اليسار ديال الزيرو؟ لا مديفيني غير على اليمين. دونك غادي نمشي ندرس لا ديريفابيليتي غير على اليمين ماشي على اليسار. فهمتي شنو كنقول؟ تري بيان. نرجعوا للمثال ديالنا اشنو قال لك؟ درس لي لا ديريفابيليتي ديال هاد لا فونكسيون على اليمين ديال الزيرو. اذا شنو غنمشي نديرو؟ غنمشي نحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ولكن على اليمين ديال الزيرو. يا اما ندير زيرو بليس ولا غادي ندير اكس طون فيغ زيرو تيل كو ان اكس سوبيريور ستريكس ا زيرو ديال من؟ ديال اف لي اكس موان اف لي زيرو سور اكس موان زيرو. الى هاد لا ليميت خرجينا ان ريال دونك لا فونكسيون اي ديريفابل. الى خرجت لينا بليس لانفيني او موان لانفيني دونك لا فونكسيون ديالنا ني با ديريفابل. الشيء اللي غادي نمشي ندير غنجي هنايا خصني نحسب هذا لا ليميت ها هو كون اكس طون فيغ زيرو بليس ديال اف لي اكس موان اف لي زيرو سور اكس موان زيرو ايكال. فوالا كنعوض كتساوي. كاينه ميثود اخرى كتمشي تحسب هذا بوحدو. علاش كتمشي تحسب لا ليميت؟ انا كنديرها ديريكتومون كتساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ
0 بليس اف لي اكس غادي نعوضها بالاكسبرسيون ديالها اللي هي الغاسين دو اكس موان اف ديال 0. اف ديال 0 شحال غتساوي؟ هي الغاسين ديال 0. غتحسبها هنايا اكس غتعوضها ب 0. اف ديال 0 شنو كيساوي الغاسين ديال 0 اللي هي 0 سور اكس موان 0 يعني هي اكس. فوالا دونك اشنو غتبقى ليا في النهايه؟ نبسط هاد ليكسبرسيون كتساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بليس ديال من؟ ديال الغاسين دو اكس على اكس. فوالا غنمشي نحسب هاد لا ليميت. مي كنبغي نحسب لا ليميت اول حاجه شنو كندير؟ كنعوض اكس باش تعوضها بزيرو. اذا شنو غتولي عندنا زيرو على زيرو، والزيرو على زيرو شنو هي؟ فورم انديتيرميني. دونك لا ليميت ديال هادي ما غاديش تخرج لينا بالتعويض. شنو غنمشي ندير؟ فوالا يا اما غنفكر في التعميل او الكونجيغي. فهمتي شنو كان؟ بما ان هنا كاينه طريقه اخرى ندخل هنايا الغاسين بما ان اكس بوزيتيف. انا غنمشي مع الطريقه البديهيه اللي غطيح لك ياك. شنو غندير؟ غتساوي ها هو لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بليس ها هو الغاسين دو اكس فاش غادي نضربها في الكونجيغي ديالها اللي هو نفسه غاسين دو اكس اللي ضربتيه في الفوق كتضربوه في التحت يعني اكس فوا الغاسين دو اكس. شنو غتساوي؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بليس الغاسين ديال اكس فوا الغاسين ديال اكس هي اكس سور اكس الغاسين ديال اكس ايغال لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بليس غادي نسامبليفي باغ اكس. فوالا اكس مع اكس غتمشي هاهي اكس مع اكس غتمشي الفوق. شنو غيبقى ليا؟ 1 سور الغاسين دو اكس. فوالا دابا غادي نرجع نحسب لا ليميت. غادي نعوض هادي راه ليميت ايزيال اوتوماتيكمون كتساوي بليس لانفيني. انا غادي نحاول نعوض ولكن هاد التعويض هذا ما عندكش الحق ديرو. غتساوي 1 سور الغاسين ديال 0 بليس هاد الكتابه ممنوع عليك تكتبها. شنو كتساوي؟ هي 1 على الغاسين ديال 0 بليس راه هي 0 بليس. فوالا عاوتاني راه ماشي 0 غير قريب الزيرو من اليمين. 1 على 0 بليس راه هي بليس لانفيني. فهمتي شنو كنقول؟ تقدر ديرها مباشره علاش؟ حيت هادي ليميت ايزي درناها في لو كور ديالنا. دونك لا ليميت شنو خرج لنا؟ هذا خرج لنا لانفيني يعني خرجت لنا بليس لانفيني. دونك لا فونكسيون ني با ديريفابل. امتى كتكون ديريفابل؟ الا كان هاد لا ليميت ايتان غيال. دونك ها هو بويسكو انا نكتب هنايا بويسكو لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بليس يعني على اليمين ديال 0 ديال اف لي اكس موان اف لي 0 سير اكس موان 0 شنو خرجت لينا؟ بليس لانفيني. خرجت لينا لانفيني. دونك اش ولا الوغ دونك اف ني با dérivable à droite en 0. Voilà. Donc, puisque elle n'est pas dérivable, donc ما عنديش le nombre. Puisque elle n'est pas dérivable à l'élément ديال 0, donc ما عنديش le nombre dérivé de la fonction f à droite en 0. فهمتي معايا شنو كنقول؟ Très bien. دابا غادي ندوز deuxième exemple. Voilà. Deuxième exemple. Maintenant, exemple 2. Exemple 2. Soit f, la fonction. Soit f, la fonction ou la ناخدو g. Soit g, la fonction définie sur R par maintenant G les X égale à la valeur absolue de X moins 1. Voilà. J'ai dit étudier la dérivabilité de la fonction
la dérivabilité de la fonction g à droite et à gauche en x0 égale à 1. Soit j'ai la fonction خدينا كتساوي اش لا فالور ابسولي ديال x moins 1 وجيت طلبت منك درس لي لا ديريفابيليتي دو لا فونكسيون جي على اليمين، هيا على اليمين وعلى اليسار فين ديال واحد. يعني غنمشي ندرس لا ديريفابيليتي ديال هاد لا فونكسيون على اليمين ديال واحد وعلى اليسار ديال واحد، كل وحده غادي نديروها بوحدها. تري بيان. فوالا دابا غادي نمشي ها انت à droite en x0 égale à 1. نمشيو نسبقوا هذه هي الاولانيه. تري بيان. فوالا غنمشي حيت هنايا لا فونكسيون فوالا نخلي هذيك ماشي مشكل. عندنا غنمشي ندرس لا ديريفابيليتي ديال هاد لا فونكسيون على اليمين ديال واحد. دونك غنمشي اشنو غنمشي ندير؟ غنمشي نحسب لا ليميت quand x tend vers 1 soit ندير 1 plus ولا ندير x tend vers 1 tel que ان x supérieur strict à 1 ديال من؟ ديال g ل x moins g ل 1 sur x moins 1. فوالا. ولا هذا راه كتساوي اش؟ هاد الكتابه راه كتساوي هاد الكتابه لا ليميت quand x tend vers 1 بلس. فوالا هادي راه كتعني على اليمين ديال واحد ديال جي ل اكس موان جي ل 1 سور اكس موان 1. واش مفهوم استاذ؟ زيد تبع معايا كمل معايا. فوالا اول حاجه غادي نعوض ياك لا ليميت. انا محتفظ بهاد الكتابه حيت شويه سهله. اكس طون فيغ 1 بلس جي لي اكس غادي نعوضها بالاكسبرسيون ديالها شنو غتساوي لا فالور ابسولي ديال اكس موان 1 موان جي لي 1. جي لي 1 شنو غتعطينا؟ عوض واحد ناقص واحد هي زيرو سور اكس موان 1. فهمتي شنو قلت؟ جي لي 1 راه كتساوينا زيرو. زيد كمل شنو غتساوي؟ غتساوي جي ديال 1 راه غتساوينا واحد ناقص واحد هي زيرو. لا فالور ابسولي ديال زيرو راه هي زيرو. La limite quand x tend vers 1 plus ديال la valeur absolue ديال x moins 1 sur x moins 1. فوالا كاين اللي غيجي غيبدا يختزل. لا هنا راه عندك la valeur absolue ديال x moins 1. دونك اول حاجه غادي تحيد la valeur absolue ديال x moins 1. باش تحيد la valeur absolue هنايا خاصك تدرس لو سين ديال x moins 1. انا غادي نحاول ندرسها هنايا. تبع معايا انا ندرس دابا انت غنعاود باش نحيد لا فالور ابسولي ديال هنايا. شوف راه ما عندكش الحق هنايا تختزل. عندك هنايا لا فالور ابسولي هادي راه ماشي هي هادي. فوالا اذا غادي تمشي تدرس باش تحيد لا فالور ابسولي غتدرس لو سين ديال هادي اول حاجه. باش ندرس ديال لو سين ديالها خاصني اول حاجه نقلب في كتنعدم x موان 1 ايكالا 0. هذا راه ايكيفالون كو x ايكالا 1. فوالا ندير طابلو د سين x moins 1. Très bien. Voilà, on a moins l'infini, c'est polynôme défini sur R. On a plus l'infini. Au milieu, je vais mettre le racine, je vais هو 1. Très bien. On a شنو غادي ندير la valeur absolue ديال x moins 1. Très bien. x moins 1 قلنا كتنعدم في واحد. فوالا هذه polynôme de degré 1. Donc à droite de 1 كناخدو لو سين دو ا اللي هي كيفاش دايره بوزيتيف. هو العدد اللي لاصق في اكس. على اليسار ديال غادي ناخدو لو سين اوبوزي دو 1 اللي هي موان. واش مفهوم؟ دونك لا فالور ابسولي ديال اكس موان 1 شنو كتساوي؟ راه كنطبقوا القاعده. شوف لا فالور ابسولي ديال اي اكسبرسيون الا كان هذاك الشيء اللي لداخل بوزيتيف لا فالور ابسولي ديالو كتساوي نفسه. الا كان هذاك الشيء اللي لداخل نيجاتيف لا فالور ابسولي ديالو شنو غتساوي؟ يعني المقابل ديال كنضربوه في ناقص. فهمتي شنو قلت؟ دابا هاد الشيء اللي لداخل هنايا ها انت كتنعدم في واحد. دابا الشيء اللي لداخل هنايا كيفاش داير؟ نيجاتيف.
دونك لا فالور ابسولي ديالو شنو غتساوي؟ يعني المقابل ديالو غادي نضربو في ناقص، ها هو اكس موان زا غادي نضربها في ناقص، اللي هي شنو كتساوي؟ راه كتساوي، المهم خليها ماشي مشكل، المهم بلا ما نقول شنو كتساوي. المهم لا فالور ابسولي ديال اكس موان زا هنايا في هاد الانترفال كيفاش دايره اكس موان زا؟ كيفاش دايره اكس موان زا؟ بوزيتيف، دونك لا فالور ابسولي ديالها شنو غتساوي؟ نفسها غتساوي اكس موان زا. فوالا دونك راه عندي دو كا. فوالا وحنايا فين كنحسبوا لا ليميت؟ على الليمين ديال واحد، على الليمين ديال واحد، دونك ها هو واحد، ها هو الليمين ديالو، ها هو دغوات، ها هو غوش. تري بيان. على الليمين ديال واحد لا فالور ابسولي ديال اكس موان زا شنو كتساوي؟ اكس موان زا كتساوي نفسها، غادي نعوض. فهمتي معايا شنو قلت؟ غتساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس ديال من؟ ديال اكس موان زا سير اكس موان زا. علاش؟ حيت هنا كنحسب لا ليميت على الليمين ديال واحد، وقلنا على الليمين ديال واحد ها هو الواحد الليمين ديالو لا فالور ابسولي ديال اكس موان زا شنو كتساوي؟ اكس موان زا. وغادي نسامبليفي باغ اكس موان زا مع اكس موان زا، وشنو غتبقى لنا؟ واحد. دونك راه ايطان غيال. دونك لا ليميت شنو خرجت لينا؟ خرجت لينا غيال. دونك لا فونكسيون ها هو بويسكو ولا puisque la limite quand x tend vers 1 plus de f li x moins f li 1 sur x moins هنا ماشي لا فونكسيون f سميتها جي، عفوا جي هنايا. تري بيان ماشي f. تري بيان. دونك اش خرجت لينا؟ غيال. واش مفهوم؟ خرجت لينا غيال كينتمي ل R. Donc la fonction est dérivable. Donc G, la fonction c'est G, mais c'est F. Donc G est dérivable, dérivable à droite en 1. Et il est qu'un dérivable, donc راه عندي لو nombre dérivé. بما انها dérivable على اليمين ديال واحد، donc راه عندي لو nombre dérivé de la fonction G à droite en 1. Donc باش كنرمزو ليه G prime le nombre dérivé ياك à droite، يعني غادي ندير دي ديال من ديال 1. شنو خرجت لينا؟ هي لا ليميت. شحال خرجت لنا لا ليميت؟ واحد. واش نفهم؟ فوالا. دابا شنو غنمشي ندير؟ غنمشي ندرس لا ديريفابيليتي ا غوش، حيت قال لي درس لا ديريفابيليتي على اليمين وعلى اليسار. دابا ا غوش اون اكس 0 ايكالا 1. دابا على اليسار ديال واحد. دونك شنو غادي ندير؟ نفس الطريقه غنمشي نحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ 1، سوا ندير ا موان ديريكتومون A moins ولا ندير x tend vers 1 tel que ان x inférieur strict à 1 ديال من؟ ديال g ل x moins g ل 1 sur x moins 1. شنو غتساوي؟ لا ليميت كون x tend vers 1 moins g ل x غادي تعوضها بالاكسبرسيون ديالها هي لا فالور ابسولي ديال x moins 1 موان جي لي 1. جي لي 1 راه كتبقى هي نيت. جي لي 1 هي شحال؟ واحد ناقص واحد زيرو. لا فالور ابسولي ديال زيرو راه هي زيرو سور اكس موان 1. زيد شنو غتساوي؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان فوالا لا فالور ابسولي ديال اكس موان 1 سور اكس موان 1. دونك خاصني نحيد لا فالور ابسولي. باش نحيد لا فالور ابسولي قلنا كتدرس لو سين ديال اكس موان 1. ديجا هادشي مديور. اذا غادي نمشي ندير غنمشي نحيد لا فالور ابسولي كتساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان لا فالور ابسولي ديال اكس موان 1 على اليسار ديال واحد شنو كتساوي؟ ها هو واحد على اليسار ديالو لا فالور ابسولي ديال اكس موان 1 شنو كتساوي؟ موان هيا كتساوي لا ليميت كتساوي موان ديال من؟ ديال اكس موان 1 سور اكس موان 1. فوالا باش غادي نسامبليفي باغ اكس موان 1 شنو غتبقى ليا؟ هنا شنو غتبقى ليا؟ انا راه مضروبه في واحد، انا مضروبه في واحد. شنو غتبقى ليا؟ موان 1. دونك لا ليميت خرجت لينا غيال.
هيا دونك لا فونكسيون اي ديريفابل على اليسار ديال واحد. ها هو puisque la limite quand x tend vers 1 moins ديال من ديال g ل x moins g ل 1 sur x moins a. شنو خرجت لينا؟ moins a. شوف لاحظتي لا ليميت هنا ما خرجت لنا بحال هنا خرجت لينا a وهنا خرجت لينا moins a appartient à donc g est dérivable à gauche en A. فهمتي شنو قال؟ قابلة الاشتقاق ولكن على اليسار ديال واحد. بما انها ديريفابل دونك راه عندي ليكزيستونس ديال لو نومبر ديريفي ديال لا فونكسيون جي على اليسار ديال واحد. فوالا اي جي لو نومبر ديريفي دو لا فونكسيون جي ديريفي كنرمزو لها دائما بريم ديال من او ان ولكن على اليسار يعني غوش غنرمز لها بالجي. شنو كتساوي؟ كتساوينا لا ليميت. شنو كتساوي؟ موانز. واش مفهوم؟ فوالا غنكتفي من هنا الى الحصه القادمه.